بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وإذا البحار فجرت وإذا القبور إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت ما شاء الله ما شاء الله. وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك. لا إله إلا الله. الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. ما شاء الله.